بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده هنتكلم على حاجه كثر عليها الحديث قوي على السوشيال ميديا وعلى الفيسبوك، وهو استخدام الكركم في علاج بعض الامراض. هنعرف في الفيديو ده هل فعلا الكركم ده ليه فوائد طبيه، وهل ينفع استعمله كعلاج لبعض الامراض ولا لا. تابعوني ولكن بعد الفاصل. هي الكركم ده واحد من اشهر البهارات اللي بتستخدم في الاكل في جميع انحاء العالم. من اشهر الاكلات اللي بتتعمل بالكركم هو الرز بالكاري، مشهور قوي. لكن هل الكركم ده هو ليه فوائد طبيه؟ الحقيقه وجدوا ان في ماده طبيا فعاله موجوده جوه الكركم اسمها ماده الكركمين. الماده دي موجوده بنسبه 3% فقط. فعشان تاخد كميه محترمه من الماده دي هتحتاج كميه كبيره قوي من الكركم. لو عملت كده هتندم ندم شديد، لان هيحصل لك ايه؟ هيحصل لك ارتجاع شديد، هيحصل لك التهاب في المعده، يحصل لك اسهال شديد، يحصل لك امساك، تلاقي لون البراز بقى اصفر، هتتعب قوي. تاني حاجه ان ماده الكركمين دي امتصاصها امتصاص ضعيف جدا. عشان كده شركات الادويه لقت حل في الموضوع ده وعملت اقراص. الاقراص دي استخلصت الماده الفعاله من الكركم اللي هي الكركمين، وعملوها في اقراص وحطوا معاها ماده تانية مستخلصه من الفلفل الاسود اسمها الببرين، بتحسن او بتزود امتصاص الكركمين داخل الجسم. يعني بمعنى اصح الخلاصه ان انا الكركم اللي انا بحطه على الاكل لو انا بحطه بهدف الفائده الطبيه، الحقيقه مش هيبقى ليه فائده طبيه كبيره. لكن لو انت عايز تستعمله بفائده طبيه انت لازم تستعمل اقراص الكركمين اللي هي بتنتجها الشركات الموثوق فيها. خلصنا من القصه دي. طيب هو فعلا بقى الكركمين ده ليه فوائد طبيه؟ هنشوف مع بعض. اول حاجه الحقيقه هو من اهم الحاجات اللي يتميز بيها ان هو مضاد للالتهابات بصفه عامه. يعني اي التهاب في الجسم بيقلله. دي حاجه مهمه جدا، لان هم وجدوا ان الالتهاب المزمن قد يتسبب في بعض الامراض. زي ايه؟ زي امراض القلب، زي بعض السرطانات، زي مرض الزهايمر، زي متلازمه الايض او متلازمه التمثيل الغذائي اللي كنا اتكلمنا عليها وعملنا عنها فيديو قبل كده، هحط لكم الرابط بتاعه. كل الكلام ده الحقيقه الالتهاب المزمن ممكن يتسبب فيه. تاني حاجه الحقيقه هو مضاد للاكسده، مضاد قوي للاكسده. ايه كانت ده؟ في حاجه اسمها الشوارد الحره. الشوارد الحره دي بتنتج نتيجه للتفاعلات اللي بتحصل في الجسم نتيجه لحرق الاكل. الشوارد الحره دي ممكن تاذي الحمض النووي، ممكن تاذي الانزيمات البروتينات بتاعت الجسم. الحقيقه مهمه قوي. فدي لو زادت عن حدها والجسم ما قدرش يتخلص منها قد تؤذي الجسم. فالحقيقه الكركمين ده مضاد للاكسده قوي، بيقدر يتخلص من الشوارد الحره دي ويمنع انها تاذي الحمض النووي، ويمنع انها تاذي الانزيمات بتاعت الخليه، ويمنع تاذي البروتينات بتاعت الخليه. طيب ايه كمان؟ الحقيقه وجدوا ان الكركمين ده ليه بيقلل الاصابه بامراض القلب. ليه؟ زي ما احنا قلنا ان هو بيقلل الالتهابات. تاني حاجه ان هو بيحسن اداء الخلايا المبطنه للاوعيه الدمويه. الخلايا المبطنه للاوعيه الدمويه دي مسؤوله انها بتفرز مواد بتساعد بتحدد انقباض وانبساط الاوعيه الدمويه. فلو فيها خلل ممكن المواد اللي هي قابضه للاوعيه الدمويه بتزيد اكتر، فيحصل بني ادم ارتفاع في ضغط الدم. برضه ليها علاقه بالتجلط، فممكن لو في خلل في الخلايا دي يحصل بني ادم جلطات سواء في المخ سواء جلطات في شرايين القلب. فمهم قوي ان الكركمين بيحسن من اداء الخلايا المبطنه للاوعيه الدمويه. ايه تاني؟ وجدوا برضو ان الكركم ده من الحاجات المهمه قوي في الحمايه من السرطانات، وبخاصه سرطان القولون. كمان هو ممكن يستخدم بالاضافه لادويه السرطان. لو واحد بياخد مثلا كيماوي ممكن يستعمل معاه الكركم او الكركمين ده من الحاجات اللي بتحسن اداء الكيموثيرابي او بتحسن اداء العلاج الكيماوي للسرطانات. ليه؟ لان وجدوا ان الكركم ده من الحاجات اللي ممكن تموت الخلايا السرطانيه وتمنع تكوين اوعيه دمويه داخل الاورام، وكمان بتمنع انتشار الاورام من بره مكانها، ان هو ما يبعتش مثلا ثانويات للكبد للرئه حسب يعني. من الفوائد المهمه قوي للكركمين برضو ان هو بيمنع الاصابه بمرض الزهايمر، وده مرض مشهور قوي بيصيب كبار السن. فمن ضمن التاثيرات المهمه قوي ان هو بيمنع مرض الزهايمر عن طريق ان هو طبعا بيقلل الالتهابات زي ما احنا قلنا، بيكسر البروتينات اللي مرض الزهايمر بيعملها ما بين الخلايا العصبيه فبيمنع انتقال الاشارات العصبيه. برضو من الحاجات المهمة قوي ان هو بيزود هرمون معين جوه المخ. الهرمون المعين ده من الحاجات المهمة قوي اللي بتساعد على تكاثر الخلايا العصبية، وده مهم قوي في مريض الزهايمر. الحاجات اللي بتزود التركيز
وبتحسن الذاكره في الناس دي. برضه من الحاجات المهمه قوي ان هو من الحاجات اللي بتقلل الاكتئاب. بتقلل الاكتئاب ليه؟ لان هو بيزود هرمونات السعاده اللي كنا اتكلمنا عليها، عملنا عليها حلقه قبل كده، اللي هي زي الدوبامين والسيروتونين. الحاجات دي مهمه قوي ان هو بيزودها، فبالتالي بيقلل من الاصابه بالاكتئاب، وممكن يستعمل كاضافه لادويه الاكتئاب في الناس اللي عندهم اكتئاب. برضه من الحاجات المهمه قوي والشائعه في استخدامها قوي ان هو من الحاجات اللي بتقلل التهابات المفاصل، بما انه بيكافح الالتهاب او مضاد للالتهاب في الجسم كله، وهو بيكافح التهاب المفاصل وبيقلل من الام المفاصل. فعشان كده ممكن يستخدم بالاضافه للادويه في بعض الحالات، زي مثلا حالات الروماتويد، الناس اللي عندهم روماتويد، التهاب الروماتويد بتاع المفاصل، ممكن يستخدموا الكركمين بالاضافه لادويتهم. برضه بما انه هو يمنع يكافح السرطان ويقلل الاصابه بامراض القلب ويقلل الاصابه بالسرطانات، وهو مضاد للاكسده قوي، فبالتالي هو من الحاجات اللي بنقول عليها ايه، بتؤخر الشيخوخه. طبعا كل دي فوائد هائله جدا، ولكن السؤال هنا، هل انا ممكن استعمل الكركمين كعلاج لوحده؟ يعني انا مثلا عندي روماتويد اروح اخد كركمين وما اخدش الدواء بتاع الروماتويد؟ ولا مثلا مريض عنده سرطان يروح ياخد الكركمين وما ياخدش علاج الكيماوي؟ طبعا لا. ليه؟ لان اولا الكلام ده لم يتم تجربته على عدد كبير من المرضى، ولم يتم عمل الدراسات الكافيه عشان واحد يقدر يقول ده ينفع يستعمل كعلاج. لكن يستعمل كايه؟ كمكمل غذائي. الكركمين يستعمل كمكمل غذائي بجانب الادويه بتاعت حضرتك. يعني لو انت عندك روماتويد وعايز تستعمل كركمين مفيش مشكله، مريض عنده سرطان وبياخد علاج كيماوي وعايز يستعمل كركمين مفيش منه مشكله، لكن ما سيبش الادويه الرئيسيه بتاعتي واروح اتعالج بالكركمين واقول هو ده العلاج وهو ده اللي هيخففني. تمام؟ اتمنى تكون الرساله بتاعتنا وصلت، ونكون عرفنا ايه الحقيقه وايه الخيال في قصه الكركمين ده. اتمنى لو عجبك الفيديو ده تعملوا لايك وتشيروا مع اصدقائك عشان الناس كلها تعرف ايه قصه الكركمين ده، وهل الكركمين ده ينفع يستعمل في العلاج ولا لا. اللي لسه ما اشتركش في القناه هيشرفنا بالاشتراك في القناه ويفعل زر الجرس. اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.